صباح النور عليكم البنات، كيف صبحتوا؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم البنات في قناتي، في قناتي الجديده، قناه جنات. ومرحبا بيا انا عندكم، كنتمنى نكون خفيفه على قلوبكم. بالنسبه لهذه القناه البنات، انا غادي نقدم لكم كل ما هو يخصني، يعني اي حاجه كنديرها، اي حاجه كتعرفوا فاتي كديرها غديرها معكم في القناه، غنشاركها معكم البنات وغادي نتقاسمها معكم. بحال الحلويات، الطبخ، النقش، المهم اي حاجه كتعلق بيا غنديرها معكم، وصفات، يوميات، اي حاجه كنديرها البنات غادي نتقاسمها معكم في القناه ديالي ان شاء الله. وكنتمنى البنات تكونوا كلكم مرتاحين معايا وفرحانين ناشطين ماشطين. المهم البنات، اليوم البنات اليوم فقت بكري وقلت علاش لا ما نتقاسمش معكم. روتين يومي صباحي بحال المهم بحال كاع الايام اللي كنفيق وكنوجد فيها الفطور العجينه. المهم انا اليوم قلت علاش لا نتشارك معكم واحد الروتين يومي صباحي بسيط بسيط بزاف البنات. غادي غير نعجن الخبز ديال البطبوط وديال الدار ديال المهم الخبز ديال الفرن والبطبوط، وغادي ندير بغرير وغادي ندير معكم صافي البنات. هادشي اللي كاين، غادي ندير غير بطبوط وبغرير وخبز ديال الفرن. ودابا البنات خليكم معايا باش نمشيو نوجدوا الفطور ان شاء الله باذن الله. ما تنساوش البنات تشاركوا في القناه وديروا ابوني تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله كنحطوا، واي حاجه كنحطها توصلوا بها تشوفوها ان شاء الله. المهم البنات دابا بلا ما نطول عليكم، خليكم معايا نمشيو ان شاء الله باش نوجدوا الفطور ديالنا. الغزالات ديالي هنايا انا جيت درت الدقيق. المهم البنات انا غنشارك معكم داكشي كيف ما كنديرو. المهم بالنسبه للدقيق هنايا هادي العجينه اللي غنعجن. بالنسبه للعجينه البنات انا كنفيق الصباح كنعجن البطبوط وكنعجن في نفس الوقت الخبز ديال الفرن. عجينه وحده كنخرج منها البطبوط وكنخرج منها الخبز ديال الفرن بالنسبه للغدا قلتي. وبالنسبه للخبز ديالي كنعجنو بالدقيق القمح الكامل كما كتشوفوا. انا لا جبتو دابا من طحنتو وجبتو. المهم البنات عندي كميه من الفرص بالنسبه للكميات كيكونوا قد انا كنديرهم قد كندير كميه من الفرص وكميه من القمح، مثلا جوج دايف الفرص وجوج دايف القمح. المهم صافي عندي هنايا خميره معجنه ديال الخبز معلقه كبيره تقريبا. عندي الملح على حسب الذوق، وعندي الماء دافي باش غنعجن العجين ديالي. وهنايا البنات غادي نضيف واحد المعلقه العسل لهذا العجينه، غنضيف واحد المعلقه العسل. وبالنسبه للبغريره البنات انا البغرير كنقادو بالقمح بالدقيق القمح الفينو كما كتسميوه الفينو السميد الرقيق. عندي جوج كيسان ديال دقيق القمح الفينو الصلب ولا كيفاش كيسميه. عندي كاس ونص ديال الماء. عندي هنا انا عندي جوج كيسان ولكن غنبدا نخلط ونشوف. عندي معلقه كبيره ديال الفرص، معلقه صغيره ديال خميره الخبز، وغادي نضيف ليه حتى هو ملعقه صغيره من العسل، وواحد الساشي ديال خميره كيميائيه خماره حمراء. صافي البنات والملح حتى هو على صافي البنات. هنا غادي نخدم العجانه باش يوجد لي الخبز دغيا. هنايا غادي نضيف هذيك الخميره اللي عندي، غادي نضيف ملعقه ديال العسل، صافي الملح حتى هو على حسب الذوق. صافي غادي نضيف الماء البنات، وغادي نشوف الا باقي خاص الماء غادي نعاود نزيدو.
كاع ما درت السقيق في الضو، وبغيت نخدم العجانه. صافي البنات، هنا نديرها العجينه غتعجن مزيان على هذا الشكل. كنديروش انا العجينه قاصحه، راه كتلصق شويه في اليد كما كتشوفوا. صافي هنا البنات غادي نغطي عليه بشي فوطه ديال المطبخ اولا بلاستيك غذائي، وغادي نخليه باش يخمر، نخليها باش تخمر. ودابا ندوزو نحضروا البغرير. بالنسبه للبغرير علاش خليته هو التالي، باش حيت البغرير دغيا كيوجد معانا 15 دقيقه كاع ديالو كيخمر كنلونطيغو فيه، ماشي بحال العجينه كيخصها تخمر مزيان ونعاودو يعني فيها مراحل بزاف. دابا حيت غندير الضغوط وغندير خوز ديال الفران، يعني غيكون فيه شويه، غيشد لي شويه اليد على بغرير كيوجد خطره وحده. صافي البنات غادي نغطي العجين وغادي نخليه جانبا يخمر، وندوزو باش نوجدو بغرير. هنا البنات بالنسبه للبغرير ان شاء الله غادي نضيف دوك 2 كيسان ديال الفينو اللي عندي. بسم الله. غادي نضيف عليهم خميره ديال الخبز ملعقه صغيره. دابا راه الحال سخون دغيا كتفاعل لنا الخميره. غادي نضيفو ملعقه كبيره من دقيق الفرص، غادي نضيفو ملعقه صغيره من العسل، ونضيفو هادي غادي نخليها حتى نبغي نطحن في المونينيكس عاد غنضيفها ان شاء الله. صافي دابا غادي نضيفو الملح، وغادي نضيف دوك كاس ديال الماء الاول غادي نضيفو، وغادي نخلط ونبدا نشوف شحال خصني، واش خصني مازال الماء ولا لا. انا غير خصني مازال الماء. انا ضفت 2 كيسان ومازال خاصني الماء، حيت في الحقيقه البنات انا ما كنعبرش الماء، كنبقى نخوي عشوائيا حتى كنشوف الخليط ديالي. حيت انا نجيب الماء غنعطيكم انا بالتدقيق شحال خداو ليا دوك 2 كيسان ديال الفينو. انا نزيد كاس اخر ونبدا نزيد فيه بشويه بشويه. دابا درت 2 كيسان، غنضيف نصف كاس اخر. المهم البنات درت 3 الكيسان هنايا، خلطت مزيان وغادي ندوز باش نخوي هذا الخليط في مونينيكس. غادي نخوي الخليط ديالي اليوم، صافي ونطحنوا الخليط ونشوفوا القوام ديالو كيفاش خصو يكون. المهم البنات هنا بعد ما طحنت الخليط ديالي مزيان، هنايا دابا غادي نضيف في هذه المرحله غادي نضيف ديك الساشي ديال الخماره الحمراء من وزن 7 غرام. غادي نعاود نخلط ثاني واحد شويه. صافي البنات هنا راني ضفت ديك الساشي وخلطت. كيكون الخليط على هذا الشكل كيف ما كنتمنى يكون واضح لكم.
كيكونوا فيه واحد الفقاعات، كيتكونوا فيه واحد الفقاعات من الفوق. ديك الساعات كنعرفوا بلي الخليط ديالنا بارك عليه. المهم ما كيبانش مزيان. المهم حتى كيتكونوا فيه واحد الفقاعات من السطح صافي كنعرفوا بلي الخليط ديالنا راه واجد للتخمير. دابا غادي نغطي عليه حتى هو، وغادي نخليه حتى هو 15 دقيقه تقريبا. انا كيف ما قلت لكم ديما كنستعين بهذه الاداه هذه، كنت خديتها في الكارفور، زوينه في الصراحه، كتنفعني بزاف لي كيك بحال هكا الحاجه اللي كنحطها تخمر بزاف. انا حيت كننسى بزاف كتنفعني، ولا كتنفعني البنات الا كنتو كتنساو بحالي الحاجه كتحطوها تنساوها ما عليكم الا بهذه الاداه هذه. المهم انا كنحققها على حساب دابا، بحال دابا غندير 15 دقيقه كيف ما كتشوفوا عندنا السهم في الصفر. دابا غندورها حتى الصفر نيت، وغنردها ل 15 كما كتشوف، غنردها ل 15. دابا درتها على 15 دقيقه. فاش دوز 15 دقيقه غترجع للصفر وغتصفر صافي. ديك الساعات انا غنرجع معكم باش نكملوا الطريقه ديال الطهي ديال الطياب ديال البغرير ان شاء الله. صافي البنات، هنا بعد ما دازت 15 دقيقه انا غندوز باش نبدا نطيب في البغرير ديالي. غادي نحتاج البنات مقله ديال التيفال اللي كتكون على هذا الشكل. مقله ديال التيفال معروفه بالنسبه للمغاربه ومغرير صافي. دابا غادي نخوي الخليط ديالي غدو في هذا الباني اللي خلطت فيه في اللون. كيف ما كتشوفوا راه خامل عندنا الخليط صافي، كيكون فيه دوك الفقاعات كثارين. غادي نخوي الخليط ديالنا هنا، غنردوه في الباني اللي خلطنا فيه في الاول صافي. وغنحتاج واحد المغرف اللي كتكون على هذا الشكل باش يمكن ليا نهز. دابا غادي نشعل البنات على المقله باش تسخن. العجين ديالي راه خمر، شوفوا البنات راه خمر. غادي غير نبدا نطيب لكم شي. كيف ما كتشوفوا البنات انا شعلت المقله ديالي باش تسخن. النار تكون غير متوسطه حتى تسخن لينا المقله، وغادي نخوي فيها البغير ان شاء الله. كيف ما قلت لكم انا العجينه هنا راه خمرات ليا، خمرات هانتوما كيف كتشوفوا راه خمرات. دابا غادي غير نطيب شي بغريرات، وغادي نقطع وغادي نعجن. غادي نقطع الفيديو بين. المهم البنات انا خليكم معايا غنشوف شنو غندير. كنتعصب ملي كيخمر ليا كلشي وما كنعرفش شنو غندير باقي. صافي دابا المقله راه غتكون سخنات سخنات. سمحوا لي على هذا التصوير. دابا البنات غادي نخوي بهذا الشكل وكنسرح نعملها في المقله كامله. وفي هذه المرحله كنجهدوا البوطه كما كتشوفوا راني جهدت ليها مزيان حتى كيتقب لينا البغرير ديالنا كامل. عاد باش كنقصوا وكنخليوها طيب على خاطرها، كنخليوها طيب وتاخد لينا داك اللون الذهبي من التحت. ما كتشوفوا البنات راه البغرير كيجي ناجح 100%. نتوما شفتوا كيفاش حضرته معكم من الاول حتى الاخر. نتوما البنات راه كيتقب مزيان. صافي دابا غادي نقص البوطه، وغادي نخليه يطيب على خاطره. صافي البنات هنا عندي راه البغيره راه طابت، شوف كيفاش خاصها تكون من التحت. صافي دابا غادي نهزها وغادي نحطها فوق شي زيف ديال المطبخ يكون نقي. كما كتشوفوا البنات راه ناجح، كيجي خفيف ولذيذ.
المهم البنات غادي نكمل دابا العجين الخليط اللي بقى ليا ديال البغرير، ورجع باش ندير معكم الخبيزات والبطبوط. صافي البنات، هنا راني كملت الكميه ديال البغرير اللي عندي كلها. كيف ما كتشوفوا كيجي خفيف البنات، هانتوما كتشوفوا كيجي خفيف وكيجي كامل ومثقب مزيان. هانتوما كيجي رائع البنات بالدقيق الفينو. بالنسبه للبنات اللي ما عندكمش سميدات الحلوى وبغيتو توجدوا بغرير، يمكن لكم ديروها غير بدقيق القمح كيف ما شاركت معكم انا اليوم. وبالنسبه للعجينه البنات، هنا راه خمرات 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 مزيان، تضاعف الحجم ديالها كما كتشوفوا. دابا غندوز باش نقرص العجينه ديالي. بالنسبه للبطبوط غنديرو غير غنقرصو غير بالنخاله ديال الدقيق اللي عجنت به ديال القمح الكامل. صافي، وهنا عندي زلافه فيها شويه ديال الماء باش غادي نقرص العجين ديالي. وهنا البنات عندي الزرارع. هاد المرحله اختياريه، المهم انا كيعجبني الخبيزات الصغار في الكوتشي بهاد الزرارع هادو. هنايا عندي الشوفان، عندي البافو، زريعه البافو، عندي السمسم الابيض، جلجله ابيض، وعندي زريعه الكتان ومن لا يعرفها. المهم البنات هادو هما الزرارع اللي عندي. نتوما يمكن لكم ديروا اي زرارع عندكم، ممكن تخليوه غير بالدقيق غير بالنخاله تقرصوه. المهم البنات خليكم معايا. دابا غندوز باش نبدا نقرص، نجمع هاد البغرير باش نبدا نقرص في العجين ديالي. اول حاجه البنات هنايا غادي نحاول نخلط هاد الزرارع اللي عندي، غادي نخلطهم في شي بلاطو او طبسيل. المهم بهذا الشكل، كل كميه كل زريعه غندير منها كميه. هنا درت البافو، هنا غادي ندير الشوفان، غادي ندير الجلجله الابيض، وغادي ندير زريعه الكتان. صافي البنات، هنايا غادي نخلط هاد الزرارع مزيان. غادي نسرحهم بحال هكا ودابا غادي ندوز باش نبدا نقرص العجين ديالي بهذا الشكل. كنفز كويدينا بالماء. انا هذه هي الطريقه باش كنعجن ديما البنات، اقسم بالله هذه هي الطريقه باش كنعجن، هي اللي شاركت معكم. وهنايا راه عندي واحد الطاوه رشيت فيها النخاله باش غنحط فيها هذا الخبز اللي غادي ندير في الفرن بالنخاله. صافي، كنبدا ندير بهذه الطريقه. انا راه كندير الخبيزات هي صغيورين البنات، وكنحطها في هاد الزرارع اللي عندي. صافي، كنستمر بهذه الكيفيه. فين شفتوا العجينه حيت انا البنات قلت لكم كندير العجينه جاريه شويه ماشي جاريه، المهم مرخوفه شويه. فين ما شفتوها كتبغي تلصق لكم في يديكم، دهنوا يديكم بالماء بهذيك الطريقه. صافي، غنزيد وحده اخرى بالزرع، حيت الصراحه البنات هاد الخبيزات ديال الزرع ما كيبغيوهمش ليا ولادي، ما عرفتش علاش كيبداو كينقيو فيهم وكيبقاو ما كيبغيوهمش. انا غندير غير 5 بركه غير ليا انا والزوج ديالي. كيعجبوني البنات في الكوتشي، كيعجبوني هاد الخبيزات في الكوتشي، كيجيو زوينين. دابا غادي ندوز باش ندير
خبيزات بالنخاله بهذا الشكل. غادي نحطهم في الطابه اللي رشيتها حتى هي بالنخاله. صافي كنستمر بهذه الكيفيه حتى كنكمل. وغنهز البنات غنقطع شي جوج ولا ثلاثه ديال الكريكيبات هكا كريكيبات. غنقطع شي ثلاثه ديال سميتو ديال البطبوطات من العجين. المهم البنات انا غنكمل هذه الطريقه ونرجع باش نوريكم الطريقه ديال الكراس باش كنكرس. صافي البنات هنا كملت الكميه اللي عندي ديال الخبيزات كاملين كيف ما كتشوفوا. دابا غادي ندوز باش نبدا نكور بهذه الطريقه. فاش دا كنكملهم كاملين عاد كندوز كندير هذه الطريقه هكا وكنبدا نستف الطاوه بهذا الشكل. كما كتشوفوا البنات كنستمر بهذه الكيفيه. نفس الشيء بالنسبه للخبيزات ديال النخاله حتى هما نفس الكيفيه. وانا هنا راني درت جوج بطبوطات هما كبرت درت الحجم ديالهم كبير شويه على الخبيزات ديال الفرن. صافي دابا غادي ندير ندوز الخبيزات ديال النخاله بهذا الشكل. صافي وكنبدا نستف ثاني في الطاوه. نكمل البنات ونرجع معكم. صافي البنات هنايا راني كملت عاوتاني الخبيزات اللي عندي. ودابا غادي نبدا تنقرص فيها. كتجينا كتقرص بكل سهوله حيت البنات العجينه خامره وشابعه خميره ومرخوفه زعما ما قاصحه ما والو. وفاش كندير انا هاد الطريقه نبدا بالاولى وكنكملهم كاملين عاد كنرجع ثاني الاولى. ما كنجي فين كنرجع لديك الاولى كنلقاها ما كنجي فين كنكملهم كاملين كنلقى ديك اللي بديت بهم كنلقاهم مترخا وكيجيونا ساهلين في التكراسه البنات كيف كتشوفوا. انا هنا بديت بالخطوط غنبدا به هو الاول باش نحطو يختمر معايا ثاني واحد شويه حيت باش غنفطروا ان شاء الله. صافي هذا البطبوط ما كيعجبنيش البنات غليظ بزاف بالخصوص البطبوط ديال القمح ديال الدار القمح الكامل ما كيعجبنيش يكون غليظ البنات. كيعجبني البطبوط يكون رقيق ماشي رقيق كما نتوما غتشوفوا. راه كاين تفخ معنا في الطياب ثاني راه كاين تفخ ثاني كيطلع. صافي البنات بهذا الشكل وغادي نحطو البطبوطه ديالنا. غادي نحطوها هانتوما البنات راني فرشت هنايا واحد السيف واحد لاطو وغادي نحط فيه البطبوط ديالي. غادي ندوز باش نقرص الاخرى.
صافي البنات، البطبوط ديالي راه غطيتو خليتو كيختمر. وهنا بالنسبه لدوك الزراع اللي بقاو لينا غادي نزيدو عليهم النخاله، غادي نزيدو عليهم شويه ديال النخاله بهاد الطريقه. صافي وغادي نبدا باول وحده حطيت، غادي نكرسها غير شويه ماشي بزاف، حيت البنات الخبز ديال الفرن مخصوش تاني يكون رقيق. صافي بهذا الشكل كما كتشوفوا راه كتلبس لينا كلها الزراع، كيجي رائع البنات. هذا الخبز ديال الزراع جربوه ردوا عليا الخبر بهذه الطريقه اللي عطيتكم. دابا كل واحد كيفاش كيعجن، كل واحد بطريقته، كل عزا بلادو. بهذه الطريقه البنات كيجي رائع الخبز ديالنا، كيجي رائع. صافي دابا غنبدا نستف الطاوه، غنبدا نقرص ونستف الطاوه بهذا الشكل. كيعجبوني البنات الخبيزات الصغار، اي حاجه انا كتعجبني صغيره. اي حاجه كنفضل نديرها صغيره. كما كتشوفوا راه كتقرص معنا بكل سهوله، العجينه مرتاحه مزيان وسهله. صافي انا نكمل بهذه الكيفيه. وهنا ثاني راني كملت الخبيزات ديال الزراع، وغادي ندوز باش نكرس ديال النخاله. كنحط النخاله وكنبدا نكرس نفس الكيفيه البنات، نفس كيف ما درنا مع الخبيزات ديال الزراع حتى هما غنديروا مع هادو. ما تقرصوش الخبز بزاف ديالكم. صافي البنات بهذا الشكل. صافي البنات هنا راني كملت جميع الخبيزات اللي عندي في الكلاص. كيف ما كتشوفوا راه كيعطينا كميه وفيره بالنسبه ل4 سلافات ديال الدقيق. شوفوا البنات، وجوج بطبوطات راهم كيخمروا. المهم البنات دابا غنكون كملت دابا الخبز ديالي، وغير باش شفتو معكم. دابا غادي ندوز باش نشعل البوطه على المقله على المقله باش نطيب البطبوط. وهذا غادي نديرو في الفران، طافي الفران ما شعلهش، غنديرو غير في الفران حتى كيختمر واحد شويه وراه خامر، خصو غير واحد شويه مازال. صافي ومن بعد غنشعل عليه الفران، غنشعل الفران نحيدهم ونشعل الفران حتى يسخن مزيان. غنجهد البوطه حتى يسخن وندخل الطاوات ديالي حتى يطيبوا، ونتلاقى معكم باش تشوفوا الشكل النهائي ديال الخبيزات ديالنا كيفاش كيجيو. هنا البنات البطبوط ديالي راه اختمر، نتوما كتشوفوا. كنضغطوا عليه وكيطلع. هنا كنعرفوا راه صافي راه خمر. وهنا رديت المقله ديالي باش تسخن صافي، والفران حتى هو راه شعلته وكيسخن باش نمشي الطاوات ديالي يطيبوا. وهنايا دابا غادي نرمي هاد البطبوطات. صافي البنات هنايا دابا غادي نحاول نهز هاد البطبوطه باش غادي نحطها في المقله. كما كيف كتشوفوا البنات انا غادي نحاول نخليها غير واحد شويه حتى تبان لينا بغا يخرجوا فيها واحد الفقاعات هنايا في السطح ديال البطبوط ديالنا. وغادي نقلبوها ما نخليوهاش هانتوما راه بدات كتطلع واحد النبيله البنات. دابا غادي نقلبها. انا غادي
هنا راني قلبت البطبوطه البنات اللي قلبتها صافي، وكنخليوها حتى كطيب. كما كتشوفوا البنات هنا البطبوط ديالي راه كينتفخ، قلت لكم راه كيجي على هذا الشكل. شوفوا البنات راه كيجي مهول من الداخل. صافي كنبقاو كنقلبوا في البطبوط ديالنا حتى كيطيب من الجهتين. ما كاين ما احسن من البطبوط ديال القمح ديال الدار البنات، كيجي زوين وصحي. نتوما كيف ما كتشوفوا كيجي ناجح. صافي البنات انا غادي نكمل الطياب ديال البطبوط اللي عندي، ونكمل ونطيب الخبز اللي درت في الفرن، ونرجع باش نوريكم الشكل النهائي ديالهم كيفاش كيجيو. نتوما البنات كيجي مهول البنات. هانتوما انا نحل معكم باش تشوفوا واش كيجي من الداخل، ميجيش معجن ولا راه كيجي مهول البنات من الداخل. دابا غادي نرمي الاخرى. صافي ونتلاقاو باش نشوفوا الشكل النهائي ديال الخبز ديالنا. صافي البنات هنايا غادي نكون وصلت لنهايه الحلقه ديال الفيديو، الحلقه اليوم ان شاء الله ديال روتين صباحي بالبطبوط وبغرير الخبيزات الفرن. المهم البنات كتشوف كيف كتشوفوا كيجي فطور رائع وسهل التحضير. كتشوفوا البنات بغا كيف كيجي، راه كيجي رائع وخفيف خفيف بزاف. ممكن اللي نرافقوه مع العسل كيف ما درت انا بهذا الشكل. وهنا البنات عندي البطبوط ديالي حتى هو راه وجد، غادي ندهنو بالزيت العود. انا كان نصور لكم داكشي اللي غنفطر به. صافي البنات كيف ما كتشوفوا هادو هما الخبيزات ديالنا، كيجيو رائعين البنات، كيجيو رائعين كيف ما كتشوفوا. كيجي خبز رائع وهشيش. نتوما البنات هادو اللي بالنخاله. صافي البنات هادو هما هادشي هو اللي حضرت معكم اليوم. كنتمنى الحلقه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، وما تنساوش تشاركوا في القناه، ديروا ابوني، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ونخليكم في رعايه الله الى حلقه قادمه ان شاء الله.